الخبيزات هذوما من كثرة البنه تاعهم راح تبقاو غير تعاودوا ديروهم. بالنسبة للحشوه، انا هنايا درت فلفل الوان، درت حبه بصل، حبه طوماطيش، كمية من صدر الدجاج، خليتهم طابو. بعد ما طابو زدت لهم كمية من la crème fraîche، والحاجة اللي زادتها بنا هي الجبن ياكورن. درت مغرفه كبيرة وخلطت مليح، خليت الحشوه تاعي à part. بالنسبة للعجينه، درت كاس حليب، مغرفه تاع خميره، مغرفه سكر، حبه بيض، ربع كاس تاع الزيت. خلطت مليح كامل، زدت الفارينه، الملح وشوية تاع خميره كيميائيه، والعجينه درتها يابسة شوية ودلكتها بشوية تاع زبده، خليتها تخمر. بعد ما خمرت درتها كويرات كيما راكم تشوفوا، كسلتها رقيقه على سمك رقيق بزاف، ومن بعد لداخل حطيت الحشوه تاعي، زدت شوية تاع الجبن وغلقتهم بهذه الطريقة كيما نغلقوا البوراك. وكنت سخنت المقله تاعي، درت فيه شوية تاع زبدة ودهنتهم من الفوق بشوية تاع زبدة وخليتهم حتى طابو على نار قليله.